Affirmatif، سوغرا اتخذت جملة من التدابير، من بينها هذا le port des masques وتاع les gants هذوما chirurgicaux، c'est surtout pour éviter la transmission للعمال اللي عندهم contact direct مع المسافرين. وفيما يخص العطلة هذه المسبقة اللي هضر عليها البارح رئيس الجمهوريه، donc on a été un peu surpris par rapport à ça، mais الحمد لله اتخذنا الاجراءات ورانا هنا في ال terrain، يعني في خدمة المسافرين، النقل متوفر.